زي ما اشترينا مشترياتنا الشهرية، هنعمل فيديو النهاردة عن مشترياتنا الأسبوعية. وزي ما اتفقنا ان كل أسبوع لينا 400 جنيه هنجيب بيهم طلبات الأسبوع بتاعتنا أو مشتريات الأسبوع بتاعتنا. يلا بينا نشوف اشترك على سيدنا محمد. أهلا بكم معايا في فيديو جديد. أنا علياء ودي قناتي فضلا وليس أمرا. اضغطي على زر الاشتراك الموجود تحت الفيديو، ولو عجبك الفيديو تضغطي لي لايك فضلا وليس أمرا. تعالوا يلا بينا نشوف مشترياتنا الأسبوعية. اشتريت ايه بالظبط؟ بصوا، أول حاجة العنب الكيلو عامل 30 جنيه. في اماكن تانية عامله 40 وعامل 50 كمان. انا اشتريت يعني جوزي اشترى 30 عشان يعني كنا عايزين كيلو ونص. فلو اشترينا من اللي هو ب 50 وكده فكان هيبوظ الميزانيه زياده. فاشترينا كيلو ونص ب 45 جنيه. اشتريت طماطم. عايزه اقول لكم على حاجه، اللي عايز يخزن طماطم يخزن اليومين دول، عشان اليومين دول الطماطم بدات تزيد تاني، وكمان داخلين على الشهور بتاعت 7 و8 و9 وكمان 10 الطماطم اللي سعرها بيزيد فيها، واللي مش بيخزن بيتدمر. فحاولي على قد ما تقدري تشتري شويه، يعني حبه حلوين كده تخزنيهم احسن. طيب الطماطم كانت عامله 10 جنيه بالعافية. خدنا كيلو ونص ب10، يعني جوزي قال بالعافية يعني. آه بعد يعني ما قعد يفاصل ويناهد مع الراجل. تمام. دول 2 كيلو ونص ب20. الكيلو ونص ب10. بصوا والله حلوة وجميلة وكده، بس المشكلة ان في بدأت تغلى تاني. هحاول اخزن منهم حاجة حتى لو صغير. البطاطس بقى، البطاطس عاملة 20 جنيه. بصوا، هي حلوه وكل حاجه، يعني ما كانتش بايظه من جوه وكده. انا استخدمت منهم على فكره. البطاطس عامله 20 جنيه. انا اشتريت 2 كيلو، هم دول مش 2 كيلو بس انا استخدمت منهم يعني. البطاطس ده اللي كنت بعتمد عليه اعتماد كلي في المنيو بتاع الاسبوع. للاسف ب20، فاشترينا 2 كيلو. يا دوب عملنا بطاطس مقليه بالليل. ف يعني كان هم دول الباقيين. اشتريت 2 كيلو ب40 جنيه. اشترينا ايه تاني؟ اشترينا بصل. انا متعوده اخزن بصل، بس السنه دي مش عارفه ايه اللي حصل لي بصراحه، ما خزنتش ولا بصل ولا توم. فالبصل اشترينا 3 كيلو ونص بالعافيه برضو ب35 جنيه. الكيلو كان ب10 جنيه. جوزي بقى شاطر وبيفاصل يعني. فاشترينا 3 كيلو ونص ب30 جنيه، ب35 جنيه. مش فاكره 30 او 35 يعني في الحدود دي. طيب اشتريت ايه تاني؟ اشتريت نص كيلو خيار حلو قوي. الخيار ب20، ويعني ب15 وب20. الصغير الحلو ده المش دبلان يعني ب20، وده ب15 جنيه. فاحنا اشترينا نص كيلو من ده ب15 جنيه. الفلفل الاخضر برضو اشترينا نص كيلو، برضو عامل 7 ونص، يعني الكيلو كان عامل 15 جنيه. اشتريت برضو نص كيلو. انا يعني حاولت اشتري نص كيلو، مش عارفه كيلو كده، عشان خاطر امشي بيه الميزانيه بتاعتي، عشان ال400 جنيه، عشان ما ادخلش على الظرف اللي فيه الفلوس بتاعت الاسبوع اللي جاي. يعني نحاول نمشي امورنا بشويه الخضار اللي جبناهم دول، وحلو قوي كده. طيب اشتريت ايه تاني؟ بما ان عندنا الحمد لله لحمه من العيد وكده، فانا عندي حوالي 2 كيلو لحم بلدي، فانا قسمتهم واشتريت عليهم الفرخه دي عشان الاسبوع ده. الكيلو الفراخ عامل 94 جنيه. فانا اشتريت الفرخه دي 2 كيلو. 2 كيلو كام جرام يعني؟ كانت قطعه معايا ب 220 جنيه كاملة يعني. ما رضيتش اشتري صدور واجنحة وحدها وصدور فراخ وحدها او ركل وحدها. الفرخة كلها على بعضها بحس ان فيها بركة. لما بتجيبيها في البيت بحس ان فيها بركة احسن. وكمان انت بتقسميها، وعايزة اقول لكم هي يعني شكلها يعني حلو صراحة. يعني الفرخة يعني جميلة وكتير. ان شاء الله تكفي معايا.
ومره نعمل اكله لحمه كده مع بعضينا، نص كيلو لحمه هيكفي ان شاء الله ويفيد. المنيو بقى بتاع الاسبوع ان شاء الله هحاول انزله معاكم مره عملي ومره بالورق والقلم، بس او على حسب يعني، على حسب ظروفي بصراحه. وان شاء الله ان شاء الله كده انا عملت معاكم كده احنا جبنا مشتريات شهريه ومشترياتنا الاسبوعيه، ما عادش فاضل معانا غير المنيو. كل واحد يكتب المنيو بتاعه على حسب. وعايزه اقول لك على حاجه ممكن تبدلي، انا كان نفسي بصراحه ابدل الفرخه، اجيب مكانها سمك او كيلو ونص سمك يعني. كيلو السمك عامل 75 جنيه، فكنت عايزه اشتري كيلو ونص سمك. استخدم كيلو يعني، انا مشاط صغيره كده، اعمل كيلو واشيله النص بتاعه الاسبوع اللي جاي. بس جوزي قال لي يعني الدنيا حر وكده ومش هينفع سمك، فعشان كده اشتريت الفرخه. الفرخه بقى هعمل فيها ايه؟ هشيل منها الاجنحه، وهشيل منها الصدور لوحدها، ممكن اخليها الاسبوع اللي جاي، واستخدم بس اللي هي الدبابيس اخليها لوحدها، والفخده اخليها لوحدها. ف يعني ناكل مع بعض، ناكل الاسبوع ده لحمه ومره فراخ كده يومين في الاسبوع، والباقي الاسبوع بقى نمشيها اي حاجه تفليتات كده وقرداحي وكلام من ده. وممكن كمان نعمل الكبد. انا عندي آه، كيس فيه حاطه فيه كبد وقوانص، ممكن برضه اطلعه ونستخدمه الاسبوع ده، واشيل صدر الفرخه للاسبوع اللي جاي، فهيوفر معايا في الميزانيه. والاسبوع اللي جاي ممكن نجيب عليهم ربع كيلو لحمه مفرومه. بصوا هيقضي معايا الميزانيه جدا يعني. حاولي تفكري كده وتتابعي، هتلاقي نفسك بتجيبي افكار حلوه ان شاء الله، وهتلاقي نفسك بتعملي بتظبطي ميزانيتك لوحدك على حسب استخدامك، وعلى حسب انتوا بتحبوا ايه في البيت او الكلام ده، وعلى كمان على حسب المنطقه اللي انت بتشتري منيها. يعني المكان اللي انت بتشتري منيه هو اللي بيخليك تحددي الحاجات اللي عايزه تعمليها. طيب ما زودناش في الفاكهه وكده عشان خاطر ال 400 جنيه بصراحه مش هيكفوا، بس لو جوزي جاب حاجه هيجيبها من عنده زي ما انتوا عارفين. طيب يا حبايبي، اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، واتمنى منكم الاشتراك في القناه ولايك للفيديو، واشوفكم ان شاء الله على خير ومع السلامه. طيب يا حبايبي، انا اشتريت نص كيلو باميه عامل عندنا 30 جنيه، فاشتريت نص كيلو ب 15 جنيه، اضافه بقى للميزانيه اللي هي 400 جنيه. انا نسيت اقولها معاكم في الفيديو بصراحه عشان خاطر كان في التلاجة وكده فنسيته خالص، فعشان كده دلوقتي مطلعاه. افتكرت وانا رايحه اطبخ يعني. اشتريت نص كيلو ب 15 جنيه.